بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهي الشرف العظيم أن أتكلم باسم هذا المجلس المؤقر وفي مثل هذا الموقف الدقيق الحساس باسم المسلمين جميعا في مشارق الأرض ومغاربها، وباسم مئات الملايين في شبه قارة الهندية. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على عالمية القضية الفلسطينية وإنسانيتها وإسلاميتها. وإنني في هذه الساعة المتأخرة من الليل لا أريد أن أطيل عليكم وأن أشق عليكم، أقتصر على دعاء في هذه الساعة المباركة الميمونة وفي رحاب البيت الحرام البيت العتيق، وبمحضر مجاهد جليل المجاهد في سبيل القدس، في سبيل المسجد الأقصى القبلة الأولى وثالث الحرمين. أقتصر على دعاء واحد في هذه الساعة المباركة في ليلة الجمعة المباركة، وهو أن يقيض الله لفلسطين بل للمسلمين جميعا بل للإسلام صلاح الدين الأيوبي الثاني. وإن كانت حكمة الله تبارك وتعالى اقتضت أن تختار من بين الأكراد كرديا يتوارى نسبه بعد 3 أو 4 وسائط في ظلمات الجاهلية لأنه قد أسلم أباه قريبا وإنه لم يكن عريقا في الإسلام، فلماذا لا تقتضي حكمة الله تبارك وتعالى ورحمته أن تختار عربيا صميما ومسلما سليما مجاهدا في سبيل الله من أصول عربية إسلامية عريقة في القدم؟ فكيف لا تقتضي حكمة الله تبارك وتعالى أن تختار من بين العرب ومن بين المسلمين صلاح الدين الأيوبي الثاني؟ وإنني أخاطب من أمة عربية بلسان خير الدين الزركلي الشاعر العربي أن الحل الوحيد لقضية فلسطين أن يبرز صلاح الدين الأيوبي الثاني على مسرح القضية الفلسطينية وعلى مسرح الكفاح الإسلامي، فيقول: هاتي صلاح الدين ثانية فينا، هاتي صلاح الدين ثانية فينا، وجددي حطين أو شبه حطينا، هاتي صلاح الدين ثانية فينا، وجددي أيتها الأمة العربية أيتها الأمة العربية المسلمة، وجددي حطين وشبه حطينا. ماذا كان سر صلاح الدين الأيوبي؟ إنما سره إنه كان مسلما مؤمنا محمديا لا يعرف غير لغة القرآن ولا يعرف غير لغة الإيمان ولا يعرف غير لغة الحنان. والمسلمون ما زالوا ولا يزالون. اكتبوا عني بقلم عريض، اكتبوا عني وسجلوه أن المسلمين إلى هذا الوقت وإن عبث بهم الزمان من التربية الغربية المادية الرعناء لا يفهمون إلا لغة القرآن. صدقوني أيها الإخوان، إن المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها مهما تعددت لغاتهم ومهما فاق ذكاؤهم ومهما فاقت ألمعيتهم وعبقريتهم إلى الآن لا يفهمون إلا لغة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الذي آمنوا به كالنبي الخالد وكرافع الكفاح الأفضل المقدس. إنهم لا يفهمون، والله لا يفهمون إلى أن تقوم القيامة، لا يفهمون والله لا يفهمون إلا لغة القرآن. خاطبوا المسلمين بلغة القرآن أيها الإخوان، لا بلغة السياسة. خاطبوا المسلمين بالمصطلحات القرآنية، خاطبوا المسلمين وأثيروا فيهم الإيمان بكلمة الشهادة في سبيل الله، بكلمة الحنين إلى الشهادة. إنهم لا يزالون يحسنون فهم لغة القرآن. إنما كان سر سيطرة صلاح الدين على القلوب والنفوس والأرواح، إنما كان السر الكامن أنه فهم هذا السر، فهم هذه النكتة، فهم هذه الحقيقة أن المسلمين لا ينتصرون إلا بالكفاح. فاتحد العالم الإسلامي كله من أقصاه إلى أقصاه، ويستغرب المؤرخون الأوروبيون كيف استطاع صلاح الدين أن يوحد هذا العالم الإسلامي الممزق المتشتت المنقسم على نفسه، كيف استطاع أن يجمع هذا العالم الإسلامي المترامي الذي تعددت عناصره وتعددت ثقافاته وتعددت مذاهبه الفقهية،
كيف استطاع أن يجمع هذا العالم الإسلامي في هذه الفترة الحالكة العصيبة تحت راية محمد صلى الله عليه وسلم؟ لأنه رفع راية محمد، لم يرفع راية القومية العربية. اسمحوا لي أن أقول بكل صراحة، وأنا هندي الأصل وأنا هندي الثقافة، ولدت ونشأت في الهند، ولكن أؤمن بمحمد عليه الصلاة والسلام، وأؤمن بالقرآن. وهنالك قلوب تعد بالملايين تهفو إليكم وتصبو إليكم وتهون على أنفسكم. وسجلوا مني أن مذبحة كبيرة وقعت في الهند لأي شيء؟ لأجل التجمع الإسلامي الكبير الذي حصل دفاعا عن قضية فلسطين، وذلك في أحمد آباد. وبحثنا هذه القضية على هذه الطاولة، وحضر فيه الأستاذ أبو الأعلى مودودي، وحضرت أنا كوفد من المجلس التأسيسي. إنما وقعت هذه المجزرة لأن المسلمين في أحمد آباد تجمعوا على بعد الدار وحيلولة البحار وعدم معرفة لغة العرب، تجمعوا ليدافعوا عن قضية فلسطين. إن وراءكم أيها الإخوان قلوب مخلصة لا يعرف مدى إخلاصها إلا الله، قلوب مؤمنة، قلوب مخلصة، قلوب صادقة لا تعرف لغة السياسة ولا تعرف اللباقة، إنما تعرف الإيمان، إنما تعرف الحنان، إنما تعرف لغة القرآن. أنتم تملكون أكبر ثروة أيها الإخوان، لا تملكها أمريكا، والله لا تملكها أمريكا، والله لا تملكها روسيا. تلك ثروة الإيمان، تلك ثروة الإيمان الدافقة، تلك ثروة الإيمان التي استطاعت أن تبهر العالم كله، وأن تكون الحضارة، وأن تكون الدولة من أكبر الدول إمبراطورية، وأن تستطيع الحمد لله في هذا الوقت. وأقول هذا في هذا البيت العتيق: هذه كلمتي وقد أفزت فيها واسترسلت أكثر مما قدرت، وما زورت الكلام وما ادخرت، ولكن هو الدافع الإيماني، العرق العربي الإسلامي الذي ينبض، الذي يفور، الذي يملك علي مشاعري ويدفعني إلى أن أقول هذه الكلمة مرتجلة وأتركها مدوية ومجلجلة إلى روح العالم كله. وتقبلوا مني أطيب التحيات وأصدق التحيات وأطيب التمنيات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.